2025 ما كانش عام سهل، ممكن تعبك شوية ولكن فيقك. سنة 2025 ممكن لخبطت لك الخطط متاعك وإلا روتينك وإلا ثقتك بروحك. يمكن كان تعب، يمكن كان حماية، ويمكن كان صحوة. صحوة المعايير جديدة، صحوة الحدود ما عادش أنت ترضى شكون يتعداها، صحوة النسخة منك تعبت من التنازل وتحب تعيش بصراحة. التأخيرات والشهور البطيئة والنهايات الغير متوقعة ما همش عقاب، كانوا إعادة توجيه باش تخرج من البلايص اللي ما عادش تليق بيك ومن النسخ القديمة منك. وتوا داخلة على 2026 بنظرة أوضح، طاقة نظيفة وقوة جديدة. عام 2025 ما وخركش التالي، بالعكس نحى منك الحاجات اللي ما عادش تشبهلك باش تولي أخيرا النسخة الحقيقية منك. سجل الكلام هذايا وأبعثه لحد محتاج صحوة جديدة كيفك. وإذا أنت تلوج على طريقة بسيطة وواضحة باش تبدأ تخدم en ligne، أبعث لي توا.